السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدأت الرحلة. مبدئيا احنا ان شاء الله نطلع الاول على ميناء دوفر. ميناء دوفر ده يعني نواحي لندن كده بالظبط، من ليدز لحد هناك 5 ساعات بالعربية. فان شاء الله هنقف الاول دلوقتي نحط بنزين الاول ونفطر او غدا ايا كان، ان احنا دلوقتي الساعة 1:30 فيعتبر غدا يعني، بس انا ما فطرتش وبس. نمسك بقى الطريق ان شاء الله نكمل على دوفر. هو المفروض الجي بي اس بيقول ان احنا نوصل الساعه 6:15، بس انا ان شاء الله متخيل يعني هنحط عليهم ساعتين عشان هنقف مثلا نحط بنزين، نقف مش عارف نريح، فان شاء الله نوصل على الساعه 8 9 بالكتير باذن الله. نلبس الجوانتي عشان ايه ريحتنا بقى ما تكونش طول الطريق بنزين. زي ما انتم شايفين كده لابس لبس الرحرحه، لان طبعا سفريه زي دي انت ما تعرفش تغير هدوم امتى، ما تعرفش تاخد دش امتى، محتاج تبقى قاعد على راحتك. فلابس اريح جزمه عندي وبنطلون جوجر، ويعني الحياه حلوه. فاهم حاجه رقم 1 في الرحله دي هي الراحه. الجو في انجلترا طبعا متقلب جدا، فطول ما انت ماشي بقى على الطريق جاي من اخر الدنيا لحد فوق، الجو مثلا شويه شمس، شويه بتخش على مطره، شويه ونخش على جليد، يعني سبحان الله جو غريب جدا. Guys. Yeah. What are you doing? We're going to Morocco. Where are we going now? I don't know. Toilet. I don't need a poo, are we? وقفنا بريك في السريع عشان الشباب محتاجين الحمام. ما قدرش يمسك نفسه، جري على الحمام على طول. استاذ يوسف مش قادر هو كمان. ف بريك في السريع، فاضل ان شاء الله ساعة على دوفر، فان شاء الله دي تبقى اخر بريك، وبعد كده نريتش الديستنيشن ان شاء الله. في حاجة في الماركتينج اسمها تارجتنج، الناس اللي بتعرف ماركتينج هتبقى عارف الموضوع ده، اللي هو بيبقى الشركات بتدور على الشخص اللي بيستخدم الحاجة بتاعتهم او المواصفات، ويعني بتتماشى مع الشركة والحاجات دي كلها، وبيتارجتوا الشخص ده. انا حاسس ان شركة الكريسبي كريم او شركات الدونتس بتارجتني، اللي هو كل مكان اروح الاقي دونتس، سوبر ماركت، في استراحة، اي حتة دونتس. ارحمونا يا جدعان. مش عارف انا الصراحة واكل ايه قبل ما يجي، بس هو محتاج الحمام تاني، فاضطرينا نقف. فاضل حوالي نص ساعة ان شاء الله على دوفر. ف بما اننا واقفين بقى نحط بنزين، هو انا اصلا معايا نص تانك، بس ايه عشان ما نخشش فرنسا ونقعد بقى ندور على بنزينه وبتاع، نبقى معانا شويه بنزين حلوين نمشي بيهم. الحمد لله على السلامه، وصلنا دوفر. دلوقتي هنخش في الطابور بتاع العربيات، تدفع التذكره بتاعت المركبه وبيشوفوا الباسبور بتاعك. تمام 100 100. طيب احنا اول حاجه عدينا الجيت بتاعت السكيورتي. كل اللي عمله الراجل ان هو جاب زي سواب كده ولف على العربيه ومسح العربيه، وبعد كده بيحط السواب دي في الماشين، فالماشين بتقول له اذا كان في مخدرات او اي حاجه في العربيه. المهم يعني تمام الحمد لله عدينا، ما كانش حوار. وبعد كده دلوقتي اشترينا التيكتس بتاعت العباره. تشتري تيكتس للعربيه وليكم وللافراد اللي في العربيه، فهي الصراحه كانت اغلى شويه من كنت متوقع، لان هي اونلاين ارخص بكتير. بس احنا بما ان احنا ما كانش في مجال ان احنا نحجز اونلاين، ان احنا كناش عارفين اصلا هنيجي امتى. طيب احنا دلوقتي داخل العباره، ركننا العربيه، والعربيات دي المفروض كلها هتركن هنا على الخط ده كده. طبعا انت ما بتقعدش في العربيه والعباره بتعدي، لازم تخش تقعد جوه، تطلع الاسانسير وقاعده جوه وبتاع، حياه حلوه يعني. العباره من جوه عامله زي التيرمينال بتاع المطار، فيها كافيهات وفيها قعدات، يعني تحس ان انت قاعد في المطار. طبعا لو احنا الصبح كنت فرجتكم على البحر وبتاع والعباره ماشيه في البحر والكلام ده، بس باننا بالليل فان شاء الله نقعدها لكم في العباره اللي هي من اسبانيا للمغرب. الصراحه مش عارف ان شاء الله لما نوصل فرنسا هل هنقف وننام في العربيه ولا نكمل شويه وبعد كده ننام. يوسف وحنين مش مصدقين ان احنا على عباره وماشيه في الميه، فقلنا نجيبهم هنا بره كده يشوفوا البحر، وطبعا مش هيشوفوا حاجه. اوكي ايه لوك ايه كان يسيده وقع. خافش يا عم.
اوكي هي بصوا طبعا انتوا مش هتشوفوا حاجه ان الدنيا ضلمه بس ميه يا جدعان كده هم يصدقوا. Do you believe me now يوسف؟ ها؟ او النبوء يا لهوي الجو مش وحش يعني الجو لذيذ. ده السوق الحر بتاعت العبارة زي المطار بالظبط يعني لو عايز تشتري حاجة بتاع وهنا لو عايز تلعب قمار. لا دي مش لعبة دي قمار يا بابا. قمار طبعا ده للناس اللي مدمنة بقى جدا اللي هو ايه مش قادر يركب المركبة من غير ما يلعب قمار فيجي يلعب هنا في السريع جيمين ويخسر كل فلوسه. What's the captain called? ده كابتن Yeah. مش عارف اسمه ايه الصراحة. يوسف بيسألني الكابتن اللي سايق العبارة اسمه ايه مش عارف اسمه ايه الصراحة. What is the captain called? والله ما اعرفش اسمه. I don't know. Well, I don't know his name. How can I know his name? حاجة مهمة نسيت اقول لكم عليها ان المدة بتاعت العبارة من هنا لكاليه بتاخد ساعة ونص. فانت قاعد كده ساعة ونص ما بتعملش اي حاجة. طبعا انا لو في مجال ان انا انام كنت نمت بس ما فيش مجال. هو في ناس بتنام عادي بس انا مش هينفع. طبعا لو انت جايب السناكس بتاعتك معاك مش هتحتاج ان انت بقى تشتري اي حاجه من الكافيتيريا هنا لان الاسعار هنا غاليه ولا ايه صح؟ طيب احنا دلوقتي الحمد لله وصلنا كاليه فرنسا. هنخرج من المينا وهنحاول بقى ندور على مكان ننام فيه لان انا خلاص حاسس ان انا جبت اخري محتاج انام. طيب دلوقتي احنا خلاص وصلنا هنا في استراحه في هنا في فرنسا على الطريق كل حته فيها استراحه تقدر تقف فيها وتركن عربيتك وتظبط نفسك وتنام في العربيه. احنا طبعا بصوا كده دي النومه بتاعتنا السرير بتاعنا. حنين ويوسف هيناموا هنا. وكل الشنط وهدومنا وكل حاجه في العربيه هنا اهو كده محطوطه بقى كده. فهو حوار النوم ده تربايه بس يعني الموضوع ان شاء الله يستاهل. هنديها احنا نوم ان شاء الله لحد الصبح يعني غالبا على الساعه 6 7 كده ونبدا نتحرك تاني صباحا. فتصبحوا على خير. صباح الخير عاملين ايه؟ كانت ليله جميله في العربيه الصراحه يعني ظهري وجعني. لا والله يعني شغاله مش وحشه يعني. يمكن احنا بس امبارح لان احنا كنا تعبانين فكنا عايزين ننجز وننام على طول فما نظمناش الدنيا كويس. بس دلوقتي يعني ايه بس دلوقتي الحياة حلوة ان شاء الله باذن الله. النومة اللي جاية نبقى مظبطين الدنيا اكتر. دلوقتي سريعا جبنا الاكل اهو فهنفطر في العربية وبعد كده في هنا في الاستراحة اللي احنا قاعدين فيها دي في حمامات وفي حوض ومش عارف ايه وبتاع بحيث انت لو عايز تغسل سنانك تغسل وشك تظبط دنيتك فهنعمل كده. وبعد كده ان شاء الله نتجه على بوردو هي الحدود ما بين فرنسا واسبانيا. ان شاء الله نعدي الحدود النهارده ما بين فرنسا واسبانيا وغالبا هنبات الليله الجايه في اسبانيا وبعد كده نكمل ان شاء الله على المغرب باذن الله. في الطريق انت بتبقى مخطط وحاطط افكار وبتاع بس مش كل حاجه بتحصل زي ما انت مخطط لها فهنشوف الدنيا تبقى عامله ازاي. خلينا بس الاول نفطر. بابا don't get the chicken bag. Porridge? What is it porridge? الشباب قاعدين بيفطروا الفطار ده عبارة عن شوفان بس على شكل بار فهم قاعدين بقى مبسوطين بالكلام ده. What does Morocco look like? It looks like Spanish when everyone speaks Spanish. Hola. Hola. Like that. Bonjour. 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 Can I have one of them porridge things? I can do this. Bonjour. يوسف عمال يسأل هما بيتكلموا لغة ايه في فرنسا هما بيتكلموا لغة ايه في اسبانيا هو حاليا بقى عمالين يخترعوا اللغة بتاعتهم.
دي الاستراحه اللي احنا واقفين فيها، تلاقوا فيها مقطورات وعربيات عاديه كده وبتاع. كل الناس بقى بتيجي تقف هنا تقضي ليلتها في العربيه، تنام زي الفل، تتكل على الله. عندك هنا اماكن مخصصه للزباله، عايز ترمي الزباله بتاعتك. تليفون، عايز تتكلم في التليفون. I don't know if it's free. Just to call for help. Call for help. وهنا الحمامات دي نضيفة على فكرة، يعني أنا امبارح جربتها 100. لا وريحتها حلوة، يعني أول ما تفتح الحمام حلاوة. Yeah. Right, guys, come outside. وحاطين هنا بره الحمامات أحواض، بحيث بقى أنت عايز تغسل وشك، تتشطف، تغسل سنانك، كل حاجة يعني. You put wet on me. Yeah, put wet on me. Baba, I finished. Can I go to Mama? Did you wash it? Yes. You Did. I washed mine. I did. Yeah, it's too nice. المياه ساقعة تلج حرفيا. الجو اصلا مش يعني درجة الحرارة 10، فالمياه مش سخنة، ساقعة. واحد هيجي يقول لي طبعا ايه انت ايه لابس اللبس ده من امبارح؟ عادي، بما ان انت طبعا في العربية والكلام ده كله، فلازم تيجي على نفسك شوية لحد ما ان شاء الله ممكن نقف في اي مكان تاني ونبدأ بقى نغير الهدوم. بس لحد دلوقتي يعني تمام. ده دلوقتي منظر العربية من جوه. محتاجين بقى نظبط الدنيا هنا ونرجع كل حاجة مكانها عشان نبدأ نتجه إلى بوردو. المسافة من كاليه لبوردو حوالي 8 ساعات 9 ساعات، بس طبعا ده الجي بي اس بيقوله. علينا احنا غالبا هناخد مثلا 10 ساعات 11 ساعة، حسب بقى ما هنقف فين وهنعمل ايه. انا حاطط في اللوكيشن تاريفا دي هي المينا اللي هنركب منها من اسبانيا، العبارة اللي هتودينا ان شاء الله المغرب. فمن هنا لحد تاريفا 21 ساعة وتلت. طبعا مفيش حد هيسوق 21 ساعة على طول، فشوية كده وناخد بريك. دلوقتي وقفنا في السريع كده نجيب قهوة من محطة بنزين. هتشهدوا دلوقتي أول تصادم لغات في الرحلة. نقعد بقى ايه فرنساوي، نطلع الفرنساوي. صويا لاتيه. صويا ميلك. اوكي. لاتيه. كافي لاتيه. ستاندرد. كنت عايز اقول انا عايز صويا لاتيه، بس عندهم ماشي. اسمها ايه؟ ثانك يو. لغة الإشارة بتنفع. ميرسي. شفت انا بقول ميرسي؟ انا جامد جدا على فكرة فرنساوي. محتاجين ناخد كورس. الفرنساويين بقى مشهورين بالحلويات، الحاجات دي. بصوا ايه، حلاوة، مافنز، كرواسون، وكوكيز. المفروض ان ده الفطار بتاعهم، يعني ده الفطار اللي هم بيفطروه. والله ناس دماغ اخر حلاوة، مش احنا بنفطر فول. بص بقى التصادم ايه، يعني مثلا عند الباب دلوقتي مش عارف ده معناه ايه، بوش ولا بو، نسحب ولا نزق. ماشي بص بقى ايه، نجرب مثلا نسحب، لا مش هينفع، تزق على طول. الرحله دي الواحد بيتعلم فيها كتير. يعني المره اللي فاتت اتعلمت كلمه فرنساوي معناها خروج. لما تيجي مثلا خارج من مكان معناها ايه، كلمه كانت ايه سورتي او صورتك، حاجه كده يعني. هنا بقى ايه، سوشيز اعذروا ماي فرنشيز، يعني استراحه. معرفش والله استراحه ولا يعني استراحه كده، حاجه كده. هنا مثلا اقف صف، يقول لك ايه، اقف صف يعني ذوي الاحتياجات، باركينج لذوي الاحتياجات. ان شاء الله على اخر الرحله دي الواحد هيبقى معاه فرنساوي ويتكلم فرنساوي زي الفل.
وقفنا ناخد بريك، وفي نفس الوقت الاكل اللي معانا قرب يخلص، فجينا برضو ناكل هنا في الكافيتيريا. الصراحه مش عارف ناكل ايه، بس يعني اي حاجه لان احنا جعانين. طيب ده مبدئيا هام، يعني خنزير مش هينفع، وده نفس الكلام خنزير برضو مش هينفع، ودي غالبا كوارع خنزير برضو مش تنفع، والمنيو كله فرنساوي طبعا احنا مش فاهمين اي حاجه، يعني معاناه. Dedans, il y a de la bière, au but avec de la bière, alcool dedans. رايس Yes, يا c'est bien. اخوات. Et beef avec, comment dire, avec alcool dedans. alright and drink. Oh, it's made with beer. It's made with beer. It's got beer in it. alright yeah. Alcohol. So you can't have that. So yeah. Bière sans alcool, no alcool. No alcohol. Okay. Do you want that? But it's got alcohol. He said no alcohol. C'est bon pour toi, Gérard? Alcohol or no No alcohol? alcool, j'ai dit. No alcohol. It's fine. اوكي. طيب عشان نبقى في السليم جبنا سمك سلمون ورز. الفرنساويين بيعتزوا قوي باللغه بتاعتهم، فيعني صعب ان انت تتعامل طبعا بالانجلش، تقعد بقى اشارات وحارات. مشكلة ان انت اي حاجة ممكن تتعامل فيها الا الاكل، يعني عشان تقدر تعرف انت تاكل ايه لازم انت تتواصل، يعني يمين شمال شغال. الاكل مش اجمد حاجة خالص وغالي. في بقى حاجة مهمة جدا لاحظتها على الطريق، يعني انا هو بقى لي دلوقتي حوالي 200 كيلو على الطريق السريع في فرنسا، مختلف تماما عن انجلترا. في انجلترا كل سيرفيس او حته بتقف فيها تحط بنزين او حاجه تلاقي ماكدونالدز، برجر كينج، اي حاجه من الحاجات دي. هنا مفيش خالص. فالواضح ان الفرنساويين يعني بيهتموا جدا بصحتهم، مفيش تماما اي تيك اواي ان هيلثي فود على الطريق السريع، عشان كده تلاقي الفرنساويين رفيعين بيهتموا بصحتهم. طيب اكلنا وريحنا والعيال لعبوا شويه، نتكل على الله بقى نكمل بقيه الطريق. يلا يلا بينا. دلوقتي بقى تبدا المعاناه. المفروض ان احنا دلوقتي دي اول كارته، تمام؟ الكارته اللي قبل دي خدنا الكارت ده وهندفع بقى في الكارته دي، بس المشكله بقى ايه ان هنا الكارته كلها على الشمال عشان العربيات كلها على الشمال وانا على اليمين، فدلوقتي هنضطر نخلي ايان ينزل يدفع الكارت. How much? We'll see. We have to put it in and then it will tell you how much. Where will it say it? 22 euros. 22.50. يا اولاد الحراميه 22 يورو. Okay here. That's 20 euros. Wait, 22.50. I'll give you coins. احنا حاليا في باريس على الموتور واي. دلوقتي احنا معديين من تحت الكوبري بتاع مطار تشارلز دي جول اللي هو المطار بتاع باريس. ما تتوقعوش ان انتوا تشوفوا برج ايفل والكلام ده، لان احنا مش هنخش باريس، احنا هنكمل على طول على الموتور واي لحد بوردو سالامون. ده يا جدعان كارفور الاصلي، انا اعتقد اصلا كارفور اصله فرنسا على الطريق السريع. It says boys. ها؟ Boys center. باريس. اهلا في باريس وزحمه باريس. طريق واقف. 1 يورو. 1 pound 60. I'm paying by euro. Yeah. 160. Okay. I'll do 50. جيت احط بنزين بس هنا عندهم الدفع بالكارت وانا معيش غير كاش يورو، فتدفع على الشباك وبعد كده تروح تحط البنزين. Is it ready to use? Yeah, alright. اوكي. بما اننا وقفنا نحط بنزين فقلنا بقى نريح شويه
نريح العربيه شويه واحنا كمان نريح. الصراحه الواحد عمال يجوع كده على الفاضي. وصحيح لما قلت لكم ان مفيش ماكدونالدز على الطريق، لا لقيت ماكدونالدز اهو، بس بعد ايه؟ بعد مثلا 400 كيلو. فاللي هو نادرا جدا هنا تلاقي ماكدونالدز على الطريق زي عندنا. هناك في انجلترا كل 5 دقايق تلاقي ماكدونالدز. Leave the window. بعد سواقة 5 ساعات الحمد لله وصلنا خلاص بوردو. بس المشكلة ان بوردو طلعت مش هي الحدود بعد بوردو بشوية. فممكن بقى اعتقد يا اما نقف دلوقتي يا اما نقف يعني يا دوب على الحدود بالظبط. في جميع الاحوال انا بقالي 5 ساعات سايق ستريت، محتاجين نوقف. طيب احنا وقفنا خلاص بالظبط حوالي ساعة من حدود اسبانيا. 6 ساعات سواقة ورا بعض، 8 ساعات سواقة ان توتال النهاردة. فيمكن انا ماشي يعني براحتي شوية، بس في نفس الوقت مش عايز اسرع، مش عايز اشد على الطريق عشان ملوش اي لازمة. الجو غريب، لابس نص كم والدنيا بتمطر بره، فحرانين بس في نفس الوقت في مطر مش عارف ازاي كده. احنا قطعنا من انجلترا لحد هنا 900 ميل، يعني حوالي 1500 كيلو. فاضل حوالي 1200 كيلو على المغرب ان شاء الله. فما اتوقعش نوصل بكره، ممكن نبات ليله كمان بكره في العربيه ونوصل ان شاء الله بعد بكره. فغالبا هنوقف الفلوج ده هنا واشوفكم الفلوج اللي جاي اللي هو في الايام اللي جايه دي. تكملوا معانا بقيه الرحله لحد المغرب ان شاء الله. المهم ادينا نوم ونكمل المسيره بكره الصبح. تصبحوا على خير. بس في مشكلة، احنا صحينا لقينا البطارية بتاعت العربية خلصانة، كله بدأ يرجع. جينا نقف هنا في المكان ده في اسبانيا لان المكان ده بالذات ليه ذكريات.